السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالفيديو اللي فات الحلقة الخامسة من انترنت الأشياء شفنا وتعرفنا كيف ننزل النود ريد، وتعرفنا كمان على انه النود ريد هو شكل من اشكال الاباتشي. يعني احنا بنقدر من خلال الاي بي ادرس العنوان الالكتروني تبعه نوصل له من اي مكان بالشبكة. طبعا هذا الحكي له مزايا وله سلبيات، انه احنا قدرنا من خلاله نتعامل مع الراسباري كسيرفر ومتحكمة بنفس الوقت. وبما انه عم نتعامل معها كمخدم، فبالتأكيد اول خطوة لازم نفكر فيها هو انه نحمي المخدم تبعنا ولو بأبسط الحمايات، وأبسطها هي اليوزر نيم والباسورد نود ريد مشان ما حدا يقدر يفوت عليها. تفضلوا معنا على الفيديو لنشوف كيف بدنا نعمل هذا الكلام. أهلا وسهلا فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلأ احنا بالفيديو اللي فات آخر شي عملناه انه خلينا النود ريد يشتغل بالوضع الأوتوماتيكي مع إقلاع الراسباري، وهذا اللي احنا هلأ شايفينه، انه احنا اول ما شغلنا الراسباري اشتغل عليها النود ريد. لكن لحتى نبدأ الأوامر تبعنا أول شغلة لازم نعملها لازم نوقف النود ريد عن العمل. لذلك حنروح على الموقع ناخذ الأوامر تبع الحلقة السادسة ونبدأ فيها. بنبدأ بتشغيل السنوفليك، وبنبدأ رحلة نسخ الأوامر من الموقع إلى السنوفليك. وحنبدأ بأول أمر اللي هو السودو سبيس داش آي لحتى نشوف وندخل على صلاحيات المدير بالراسباري. ننسخه وبنروح على السنوفليك وبنلصقه، ننفذه، ناخد أمر إيقاف النود ريد، ننسخه وعلى السنوفليك وبنلصقه. بهالحالة وقفت النود ريد عن العمل على الراسباري. هلأ بناخد أمر الcd space dot node dash read، هذا الأمر اللي بده يدخلنا على المجلد تبع النود ريد. دخلنا عليه، بنستخدم الأمر ls لنستعرض المجلدات الموجودة داخل النود ريد، داخل مجلد النود ريد. تماما استعرضناه. بهمنا مجلد settings.js، رح نستخدم محرر النصوص النانو وندخل على نفس الملف. طبعا النانو دائما بيكون معظم الأحيان بيكون موجود بنسخ اللينوكس بشكل افتراضي. بعد ما دخلنا رح نشوف هذا النص اللي موجود، رح نرجع ننزل فيه لتحت على القسم الخاص بالادمن الثاني اللي هو التحقق من الادمن. هذا القسم حاليا باللون الازرق زي ما احنا شايفينه، لانه هو غير مفعل، هو موجود كسكريبت او ككود ولكن غير مفعل. اللي رح نعمله لحتى نحافظ عليه مثل ما هو ونشتغل بالكود مرة تانية، رح ننسخه ونلصقه من جديد لحتى نشتغل على نسخة فرعية ما نأثر على النسخة اللي هن جاي معاهم. ودائما نضلنا نقارن بينه وبين النسخة اللي جاي معاهم، لأنه ممكن يحصل معنا خطأ. أول شي بنشيل الدبل سلاش، مجرد شلنا الدبل سلاش معناتها إحنا فعلنا الأمر على الراسباري أو على النود ريد، لأنه هذا أمر برمجي. لاحظ بس فعلناه بتبدأ الألوان تتغير، هذا دليل على أنه أصبح نشط وفعال. اليوزر نيم الافتراضي هون هو الادمن، والباسورد زي ما احنا شايفينها هي باسورد مشفرة. هلأ بعد ما حررنا هذا الجنب رح نضغط كنترول اكس وبعدين واي وبعدين انتر لنطلع من محرر النصوص، ورح ارجع ادخله مرة تانية لحتى اتأكد انه انا اللي غيرته انحفظ ولا لسه ما انحفظ على المحرر. بننزل لتحت، مجرد انه لقينا
اللون تبعه متغير عن اللون الأزرق فهو معناته أنه حفظ، وإذا كان بنفس اللون الأزرق معناته هو ما حفظ تماما. زي ما احنا شايفين متغير الألوان، فبالتالي هو صار في عنده حالة الحفظ. هلأ بنفتح أول شيء نيو تيرمينال مرة تانية منشان نحط الأمر اللي بعده، وبنروح على الموقع. بناخد من الموقع أمر تنصيب أداة دخول كمدير النود-ريد، ننسخه ونروح مرة تانية على السنوفليك وبنلصقه هناك وبنفعله. هلأ هذا الأمر حينصب واجهة المدير على النود-ريد. هلأ بعد ما تنصبت الأداة رح أروح على الموقع مرة تانية وآخد أمر تعيين كلمة السر لحتى نعين كلمة سر خاصة فينا على واجهة النود-ريد. رح نشوف كيف بتصير. ننسخ الأمر وبنلصقه بالسنوفليك. بننفذه وبيعطينا باسورد. هلأ من شان الأمن والأمان الباسورد أنت بتكتبها بس أنت ما بتقدر تشوفها، لذلك أنا حاطط مثلا اليوزر نيم والباسورد ممكن أعتمدهم اللي هن الفاميلي تيك. أنت بتقدر تجرب فيهم وبتقدر تحط كلمة السر الخاصة فيك، أنت حر. بعد ما حطيناها بتطلع كلمة السر مشفرة بهذا الشكل زي ما احنا شايفينها. ننسخها وبنروح على التيرمينال الأولاني اللي كان مفتوح وكان فيه كلمة سر قديمة احنا ما بنعرفها، يمكن تكون آدمن، فبنحطها مكانها. هلأ بعد ما نسخنا كلمة السر الجديدة وحطيناها بمكانها زي ما احنا شايفينها وطلعت باللون البنفسجي هذا، ما ننسى المعلمات البرمجية كاملة، إن كان الكي اللي هن الإشارتين الصغار هدلون اللي زي عم بيأشر عليهم السهم، أو إن كان الفواصل أو أي شيء من هذا القبيل، لأنه إذا ما كانت التعليم البرمجية كاملة ما رح يشتغل معك النود-ريد. لاحظ هلأ كملنا التعليم البرمجية زي ما احنا شايفين، بنعطيه كنترول اكس وبنعطيه واي وبنعطيه انتر وبنشغل. هلأ بنروح على الموقع مرة تانية، بناخد أمر التشغيل اللي هو نود داش ريد داش ستارت، بننسخه بنروح على السنوفليك بنحطه نلصقه تماما. بيشتغل النود-ريد. هذا بدأ يقلع النود-ريد. بنعمل ريفريش للصفحة، بنستخدم فايرفوكس أو أي متصفح تاني بنعمل له ريفريش، رح تطلع لنا مباشرة هاي الواجهة، ما عاد يدخلنا مباشرة على النود-ريد. صار لازم نحط يوزر نيم وباسورد، وأنا هون استخدمت اليوزر نيم والباسورد هن الفاميلي تيك نفس الشيء. طبعا أنا لأنه عم بشتغل بشكل تعليمي فحطيته نفس الشيء، ولكن أنت بالنسبة لإلك لا، لازم يكون اليوزر لحال والباس لحال لما أنت بتحطه. هلأ هون بعد ما حطيناهن لأول مرة النود بيرحب فينا، رح أترجمه للعربي وبيرجع بيعطينا لمحة بسيطة عن الأشياء اللي موجودة عنده إذا أنت لأول مرة حاب تشوفه. طبعا النود فيه أشياء كتير كبيرة كتير، وإحنا من الصعب أن نقدر نغطيها كلها. إحنا رح ناخد بس الأجزاء الخاصة فينا نحنا واللي عم نشتغل عليها نحنا واللي بتخدم فكرتنا فقط، وبضل الباقي عندك أنت. إذا أنت حاب تتعمق أكتر بالفكرة ما في مشكلة. بعد ما ينتهي الجولة تبعته، هلأ هيك انتهى من الجولة تبعته، أصبح النود-ريد جاهز للعمل. بالفيديو القادم إن شاء الله رح نشوف كيف رح نشتغل أو نبدأ التمارين تبعنا على النود-ريد. شكرا لكم وشكرا لمتابعتكم ويعطيكم العافية.
اعذروني اليوم إذا كان التصوير داخلي ما خارجي، لأنكم شايفين أعتقد إذا مبين عليكم الأمطار ما شاء الله كتيرة والهواء عالي جدا، ولما بيكون الهواء عالي من الصعب أنه يكون صوت الميكروفون واضح. إن شاء الله يكون الفيديو عجبكم. شكرا لكم ويعطيكم العافية.